خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. البنات، الفيديو ديال اليوم يكون فيه واحد النصائح، التجربة ديالي، النصائح يكونوا من عند اختكم فاطمة الزهراء، نتمنىكم تقبلوا عليهم. المهم ما تنساوش ديروا like و commentaire و abonner باش يوصلكم الجديد، وبارطاجيو علاش لا مع الاصدقاء. المهم نقول لكم النصائح اللي جاتكم بهم الاخت فاطمة الزهراء، نصائح كيفاش ديري تحافظي على راجلك وعلى بيتك وعلى حياتك، كيفاش ديري تحافظي على دارك واسرار بيتك. الراجل بزاف ديال الناس كنشوفهم مسكينه كتمشي تقاد فورمتها وتقاد راسها ودير التجميل وتخربق في وجهها باش ترضي راجلها. نقول لك اختي، هاد كتضيعي على الخوا الخاوي. شتي الراجل.